حبابنا السلام عليكم. انظروا توحشتونا ولا مازال؟ المهم احنا جبنا لكم واحد الشيء عاوتاني ديال السمك ان شاء الله. اليوم واحد الطبق ديال السمك زويون في الفران، ولا اللي عندها مقله ولا اللي عنده مقله تتشد كي بحال هكا يقدر يديروها هكا، ولا في الطاجين. كل واحد والاعجاب ديالو، كل واحد كيفاش تيبغيها. حنا فضلنا نديرو في الفران هكا فيت في. انتم غادي تشوفوا معنا. Chers amis, bienvenue encore une fois. On va vous préparer un plat du poisson aujourd'hui avec des légumes, pommes de terre, des oignons et tout. Vous allez voir les ingrédients et on va le mettre dans le four. Et vous avez le choix, vous pouvez le mettre dans une poêle ou dans le four comme vous voulez, ou bien dans un tagine. C'est à vous de voir. Allez, restez avec nous, on va vous montrer les ingrédients. نوريكم دابا المقادير كامله، تبعوا معنا وخلاص غادي نديروها في الديسكريبسيون اللي بغى المقادير عاد حتى هم. Alors, comme poisson, on vous a choisi la perche, coupée en morceaux comme ça. C'est mieux que vous le demandez au poissonnier de vous couper comme ça parce qu'il y a l'os ici au milieu. C'est plus facile, ils ont le matériel pour faire ça. اليوم اختارينا لكم الفرخ كما تعرفوا، قطع هكايا طريفات. الفرخ بنين والماكله ديالو زوينه وتعجب الدراري، فيه شي شويه ديال الشوك ولكن الماكله ديالو زوينه، سيرتو هكايا بحال طاجين ولا في الفران. Il y a des pommes de terre coupées en rondelles, comme ça c'est plus facile pour la cuisson. قطعنا بطاطا كما تشوفوا هكايا طرونش، تجي سهله في الطياب وتا في المنظر تكون مزيانه. On a 3 oignons، 3 الحبات ديال البصله، un petit peu d'eau، شويه ديال الماء، صبروا معدنوس، ما تقطعوش رقيق بزاف، خليوه شي شويه هكايا كبير باش تعطي ديك البنه ديالو مزيانه. On a coriandre et persil plat. Ne le coupez pas trop fin, comme ça c'est mieux. On a un piment، واحد المزوده، فلفله خضراء، poivron vert، 2 pièces de tomate، جوج الحبات ديال المطيشه مقطعين طريفات صغار، coupés en petits morceaux comme ça. On a un citron en rondelles épluché كما تشوفوا، واحد الحامضه نقيناها من القشره ديالها وقطعناها رونديلات كي بحال هكايا. un petit peu de beurre، شويه ديال الزبده، فلفله حمراء، ملحه، بابريكا et sel، citron، le jus d'un citron، une pièce de citron, on a pris le jus comme vous voyez، et l'ail، واحد كما تشوفوا ريوز ديال الثومه كي بحال هكايا، وخدينا شويه ديال السيترون، العصير ديال حبه ديال السيترون، وعندنا لي بزار وزويته بالليه. هادو هما المقادير، غنولي عاوتاني ندوز لكم حداهم باش تشوفوا المقادير كاملين، وخلاص غادي نكونوا كاتبينهم لكم في الفيديو. فاش نشروا الفيديو غادي تشوفوا المقادير كامله. Voilà les ingrédients, encore une fois, comme ça vous avez l'image de tous les ingrédients. ودابا ندوزو للتحضير. Maintenant on va passer à la préparation. يلا دابا تنبداو تنديرو البصله هي الاولى، تنفرشوا البصله في اللاطه ديالنا. On va mettre l'oignon d'abord dans notre moule comme ça. La première chose qu'on fait. Deuxièmement, on rajoute les pommes de terre. تنزيدو البطاطا فوق من البصله بحال هكايا تنسقوها. Quand vous mettez les oignons comme ça, le poisson ne brûle pas et l'oignon ça va être caramélisé. تنديرو البصله هي الاولى كي بحال هكايا، ما تيتحرقلناش السمك ديالنا، والبصله تتولي معسله. علاش؟ حيت تتهبط عليها العطريه كامله تتعطي بنه زوينه. هانتوما كما تشوفوا نفرشوا البطاطا ديالنا هنايا على هذيك البصيله.
D'abord, on va mettre le poisson. Maintenant, on rajoute le poisson. بحال هكايا. دابا تنضيفو عليه الفلفله. On rajoute poivron. Comme ça. On rajoute l'ail. تنزيدو ديك الثومه ديالنا. Comme ça. Voilà. Après, on met les tomates. نديرو ديك المطيشه ديالنا. باش نبدلو المنظر ديال الحوت المشرمل ديالنا اللي تنعرفوه بنين، ما كاين ما عندنا ما نقولو اياه، ولكن الانسان تيبدل المنظر شي شويش. Comme ça on change un peu. Maintenant on va rajouter le citron, les rondelles de citron. تنضيفو داك الرونديلات ديال السيترون فوق السمك كي بحال هكايا. كما تعرفوا الحوت خصو الحامض. Voilà, on met le citron comme ça. Et là, on va rajouter le jus de citron. كما تشوفوا داك العصير ديال الحامض ديالنا تنضيفوه بالتوازي على السمك. بحال هكا. تنزيدو شويش ديال الماء باش ما تجيناش المسائل ديالنا ناشفه. شويه، واحد نص كاس ديال الماء باش تكون واحد المريقه زوينه في الثاني. علاش؟ لان المطيشه ديجا غادي يطلق الماء ديالها. Juste un demi-verre de l'eau, piment comme ça, en décoration. On met les morceaux de beurre. تنديرو داك طريفاس ديال الزبده ديالنا بحال هكايا. ابري تنزيدو العطريه. تنبداو بالفلفله حمراء. فوالا تنغسلو يدينا بالفلفله الحمراء. بحال هكا. ابري تنديرو الابزار. انا تنفضل ندير الابزار كي بحال هكا باش تعطي البنه احسن. الا عندكم ديجا مطحون تزيدوه. Donc le poivre, vous pouvez le mettre moulu déjà ou bien comme ça. Voilà. On met du sel.
نزيدو الملحه فوق الحوت ديالنا، متكتروش بزاف لان راه كل حامض عارفين تيطلق الملحه ديالو وكلشي. ابري تنزيدو زويته بلديه، عندكم ميزانكم. À vous de voir pour les ingrédients, pour je veux dire l'huile d'olive ou bien le sel, poivre. Vous avez le choix. Et à la fin, on met le persil. Vous allez تنضيفوا عليه داك الصبر والمعدنوس ديالنا. كما تشوفوا تيجي الوريقات ديالو باينين وتعطي البنه زوينه. فوالا. ودابا البلا ديالنا واجد كما تشوفوا بحال هكايا. تنديرو في الفران كما قلت لكم. اللي عندها شي مقله وتتطيها يمكن لها تشد عجالي في البوطه ولا في الطاجين. الا درتو في الفران اقل حاجه 40 دقيقه، وعندكم ميزانكم على حسب الفران، نوعيه الفران كيفاش دايره وكيفاش تيخدم. اقل حاجه 40 دقيقه حتى 50 دقيقه. وبالتالي دابا نوريكم كيفاش هادشي. فوالا دابا السمك ديالنا وجد. Notre plat est prêt. Et voici. غناخدو شي طريف الحوت باش تشوفو كيفاش داير. On va prendre un morceau de poisson. Voilà. Et la sauce. Pour arroser. مثلا نمرقو هاد الحوت ديالنا. كما تشوفوا. هانتوما شوفوا الشكل ديالو كيفاش طايب. امبيكابل. لدا منو مكان. كما تشوفوا الحوت تيجي طايب خير. لاصوص مخبيز. بطاطا هانتوما كيتشوفوا طايبه. حنا فينالمون في الفران شدينا عليه واحد الساعه د المكانه في الطوطال. On a mis pendant 1 heure dans le four. Comme ça, c'est bien cuit comme vous voyez ici. Et le goût, rien à dire. صحة وراحة. نتمنى يعجبكم هادشي وجربوه وردوا علينا الخبر. بارك الله عليكم.